ليت شعري أين استقرت بك النواه بل أين تقلك أو فراه أبرز أو غيرها أمضي طواه عزيز علي أن أرى الخلق ولا تراه ولا أسمع لك حسيسا ولا نجوى عزيز علي أن تحيط بك دوني البلوى ولا ينالك مني زجيج ولا شكوى بنفسي أنت من مغيب لم يخل منا بنفسي أنت من نازح ما نزح عنا بنفسي أنت أمنية شائقي يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكرى فحنا بنفسي أنت من أقيد إجز لا يسامى بنفسي أنت من أفيل مجد لا يجارى بنفسي أنت من تلاد العم لا طلاها بنفسي أنت من نسيف شرف لا يساوى إلى متى وأحار فيك يا مولاي وإلى متى وأي خطاب أسب فيك وأي نجوى عزيز علي أن أجاب دونك وأناغى عزيز علي أن أبكيك ويخزنك الورى عزيز علي أن يجري عليك دونهم ما جرى هل من مؤمن فأطيل معه العويل والبكى هل من جزوع فأصعد جزعه إذا خلا القضيات عين فصعدتها عيني على القضاء هل إليك يا ابن أحمد سبيل فتلقى هل إليك يا ابن أحمد سبيل فتلقى هل يتصل يومنا منك بعدة فنهضى متى نرد مناهلك الروية فنروى متى ننتفع من أرض مائك فقد طال الصدى متى نغاديك ونرامحك فعينا متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النصر ترى أترانا نحف بك وأنت تهم الملا وقد منعت الأرض عدلا وأذقت عداك حوانا وإقابا وعبرت العتاة وجحدت الحق وقد عاد دابر المتكبرين وجدت واستصفت وصول الظالمين ونحن نقول الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى وإليك أستعدي فعندك العدوى وأنت رب الآخرة والدنيا فاغفر يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين عبيدك المبتلى وأره سيده يا شديد القوى وأزل عنه به الأسى والجوى وبرد غليله يا من على العرش استوى ومن إليه الرجعى والمنتهى اللهم ونحن عبيدك التائقون إلى وليك المذكر بك وبنبيك خلقته لنا عصمة وملاذا وأقمته لنا قواما ومعاذا وجعلته للمؤمنين منا إماما فبلغه منا تحية وسلاما اللهم صل على محمد وآل محمد وزدنا بذلك يا ربي إكراما واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما وأعظم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا حتى توردنا جنانك ومرافق الشهداء من خلصائك اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك